السلام عليكم ورحمة الله. اخوان، المجمع اللي قلنا تيبيع بالجملة لقيناه، الحمد لله. هو هذا، سميتو مجمع الداودية، الداودية مراكش، ما شاء الله. الداودية هذا تيبيع بالجملة. الانسان اللي غياخد الكثرة بطبيعة الحال حاجة صغيرة، ما كنهضروش على حاجة كبيرة هنايا. انا اللي جاي في الطيارة، الله المستعان، ما يتقلش على راسو، لأن الأصل هذه ديال الحرمين وصافي، لأن الأغلبية ديال الحوايج اللي كاينين هنا كاينين في البلاد، لكن الأصل هو كتدي الهدية ديال هذا المقام هذا وصافي. هنا هذا شي إلكترونيك، هادشي هذا ما عندوش علاقة بالهدايا، ما عدا اللي عنده المكانة ولا شي حاجة ولا المبخر، هادشي اللي عنده. هنا مطعم، شنو هذا؟ باوزا، لا فازا، فازا جوس، كيبيع العصير هذا حلاوة. هنا الإنسان هنا داير بحال دوك القيساريات ديال كراج علال. فهمت انا الديكور من الاول. كاين المكانات هادو، صحاب الفيترينات عندهم المكانات والعطور وكذا. هنا كاين التمور، التمور ولا العطرية ولا هاد المسائل الأخرى. هنا محلات تجارية. هذا محل تبيع الهدايا والعطور وكذا. السلام عليكم. هذا شكل ضرب عمر، هادشي هذا شكل ضرب عمر. السلام عليكم. مسموح تصوير، ما في مشكلة. هذا كم حبيبي؟ هذا 25. 25 ريال. هذا 8 ريال. كم؟ 8 ريال. 8 ريال. اوكي، شكرا، بارك الله فيك. هذا مدينة. هذا مدينة. هذا مدينة. هذا كم حبيبي؟ 8 ملي 65. 65 ريال. 8 ملي. 8 ملي، بس هو quality يعني. quality good. good quality، I know. برا 100 ريال. 100 ريال. انا جملة محل. ما شاء الله. 65. 65. الحين هنا جملة والتقسيط. كله جملة. كله على بعض. اوكي. كله. ما شاء الله. هذا smart watch 40 ريال، 35 ريال. ما شاء الله. 25 ريال. ما شاء الله. smart watch. اوكي، سماعة quality. اوكي. هذا كله رخيص، 20 ريال، 25 ريال. كله ضد المويه. ضد المية. اوكي. ضد المية. اوكي. water resisting. اوكي. هذا كم مثلا؟ هذا 40 ريال. 40 ريال. اوكي. هذا 40. برا ممكن 100 ريال. ممكن 40 ريال. اوكي، فهمت عليك. في بطانية، في كل شيء في. اوكي، تصور مكانه بس. اوكي، ان شاء الله بعدين نشوف اشياء اخرى. هذا صراحة عنده شي موديلات زوينين، داكشي على قد الحال راكم عارفين، لكن كاين شي موديلات اللي زوينين. هذا كم؟ هذا الأصفر هذا؟ هذا أصفر. كبير؟ هذا اوتوماتيك. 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 80 ريال. 80 ريال. ممكن تعمل لي discount؟ اخذ 2 3 بعدي؟ جملة صار، كله discount. ان شاء الله، ان شاء الله. هذا عجبني صراحة، كويس. electronic في كل شيء. في كل شيء. كل جملة. لا عارف، بس للحجاج والمعتمرين هما ياخذوا حاجات صغيرة علشان الشنطة صغيرة، فهمت؟ ماشي. عطور كويسة، في عطور كويسة. عطور في كله رخيص. كله رخيص. كله رخيص. البقال كله رخيص، كله اصلي هذا. Okay، كل هذا كم يعني مثلا امير العود، امير العود كم مثلا؟ امير العود هذا 40 ريال. 40 ريال هذا. والله صراحة. Parfum هذا. Okay، بس هذا على كل حال هذا بخور هذا. بخور هذا. هذا كم هذا؟ 14 ريال. هذا 14 ريال، ما شاء الله، هذا كويس هذا. جملة صار هذا. سعر جملة. هذا أصلي ولا اصلي. مقلد؟ اصلي هذا. مقلد. كله اصلي هذا. كله أصلي. إيه، نتمنى ما تكذبش علينا. أنا عارف واحد الثمن ديال واحد غنسولو شحال غيقول لي، لحقاش أنا غادي نقلبو. هذا كم؟ هنا كله 10 ريال. 10 ريال. كله 10 ريال. لا صافي، جا صح، كله 10 ريال، حتى الشيخ زايد حتى الشيخ الزيت كله هنا. كله 10 ريال، ما شاء الله، كويس. الشيخ زايد النهيان كويس. في هنا شنطة. شنطة. أربعة جلد قماش. قماش، هذا قماش كم؟ قماش كبير 100 ريال. 100 ريال، هذا كويس والله، كويس صراحة، سعر كويس حتى هو كبير. أربعة. لا فهمت. هذا بالنسبة ل 40 كيلو ولا 30 كيلو، فوق 40 كيلو هذا، ما شاء الله. في بطانية في. لا بطانية، ما واحد اللي يسافر في الطيارة ما ياخذ بطانية، بطانية يخلص عليها ثمن بطانية أخرى. كويس حبيبي كويس، شكرا. الحين نقطع الفيديو.